اليوم نشوفوا واحد لو تكست ديال لا ليكتور في البداية ديال الأسبوع الثالث الوحدة الرابعة. السؤال في الأول ديال الدرس غادي يقول لك observe la photo، لاحظ هاد الصورة هادي، شوف فيها مزيان. à quoi te fait-elle penser؟ هاد الصورة هادي من كتشوفها فاش كتفكر؟ تقدر تقول له il me fait penser au souk. كنشوفها كنتفكر السوق. سوق مثلا مارشي ولا سوق اسبوعي، سوق ديال الخضره والفواكه. غيقول لك كيس كو tu vois، شنو كتلاحظ في هاد الصوره؟ تقول له je vois beaucoup de légumes، بزاف ديال الخضر. un marchand، واحد البائع. des clients، وزبائن. يقول لك à ton avis، في رأيك qu'est-ce qu'on va lire dans ce texte؟ شنو غادي نقراو في هذا النص هذا اللي غادي نشوفوه؟ ممكن تجاوب تقول له une description du marché، واحد الوصف ربما يكون في هذا النص هذا وصف ديال السوق او المارشي او السوق الاسبوعي. ان سوق hebdomadaire peut-être، هذا ربما سوق اسبوعي هذا. نشوفوا لو تكست. avance Borrico، s'exclame Maria. Maria est mexicaine. Une fois par semaine, elle se rend au marché de la ville vendre son sac de maïs et son sac de blé. La voilà arrivée. Quelle animation! On s'interpelle, on rit, on marchande, on peut tout acheter. Des fruits et des légumes frais, des paniers tressés à la main. Les marchés existent dans presque tous les pays du monde et on y vend de tout. Mais il y a aussi des marchés où l'on ne trouve qu'une sorte de produit, comme les marchés aux fleurs, au fromage ou encore le marché des antiquités. Certains marchés, en Italie, en Afrique ou au Mexique, se tiennent grand air. D'autres, au contraire, sont des marchés couverts. Encyclopédie, je découvre peuple de la terre. Je répète. avance Borrico، تقدم يا القصيور، القزم ديال الحمير. عندها واحد الحمير صغيور دحيش، كتقول له تقدم بوريكو، يعني الصغيور نبرلك. حتى حنا كنقولوها بالدارجه نبرلك. سيكسكلام ماريا كتقولها بالتعجب. ماريا اي مكسيكان، ماريا هي امراه مكسيكيه. une fois par semaine، مره في الاسبوع. elle se rend au marché de la ville، كتمشي هي هاد ماريا هادي، هي مكسيكيه من بلاد المكسيك. هي المكسيك راها بلاد في امريكا اللاتينيه حدا البرازيل وداكشي. elle se rend au marché، مرة كتمشي للمارشي يعني السوق de la ville ديال المدينة. شنو كدير في المارشي؟ vendre son sac de maïs، تبيع ساك ديال الذرة ديالها. et son sac de blé، وساك ديال الزرع، يعني كدير معاها خنشة ديال الذرة وخنشة ديال الزرع، كتبيعهم وكتقدا بهم عاود. لا فوالا اريفي، ها هي وصلات. عندها واحد التحيش هو اللي كتعايرو، كتقول له بوريكو يا السربي دغيا. كيل انيماسيون، يا له من الحيويه والنشاط. انيماسيون حركه. اون سانتربيل يعني كنتحداو بعضياتنا، كنتنافسوا. اون ري كنضحكوا. اون مارشاند يعني كنبيعوا ونشريو. اون بو تو اشيتي نقدروا نشريو كلشي. دي فروي فواكه. اي دي ليغوم فري وخضر طازجه. دي بانيي تريسي على لا مان، دوك السلات اللي مصاوبين باليد يعني مضفورين باليد، السلات ديال القصب à la main. Les marchés، الأسواق، existent توجد dans presque tous les pays، في تقريبا كل البلدان du monde ديال العالم. et on y vend، ونبيع فيها de tout، من كل شيء. mais ولكن il y a aussi، ولكن كاين أيضا des marchés أسواق où l'on ne trouve، اللي ما كنلقاو فيها qu'une sorte de produit،
إلا منتوج واحد، نوع واحد من المبيعات ولا المنتوجات، كوم مثل لي مارشي أو فلور، بحال الأسواق ديال الزهور، أو فروماج ولا ديال الفروماج، كاينة أسواق ديال الفروماج وأسواق ديال الزهور، أو أيضا لو مارشي دي زونتيكيتي، ولا أيضا الأسواق ديال الحوايج البالية القدام، حتى الماريوات القدام، الحوايج البالية، كل أي حاجة قديمة. certains marchés، بعض الأسواق، en Italie في إيطاليا، en Afrique في إفريقيا، ou au Mexique أو في المكسيك، se tient au grand air، كتنصب في الهواء الطلق، بحال هاد السوق هذا اللي كنشوفو دابا. d'autres أخرى على العكس، au contraire sont des marchés couverts، هم أسواق مغطاة، أسواق مغطاة، كتكون مغطية بميكا ولا بشي حاجة، ولا وسط السيما، يعني كتكون بنية. الكلمات اللي اختاروا لكم هما باش يشرحوهم: ان بوريكو، بوريكو هو ان نان دو بتيت تاي، هو واحد الحمير عنده قامة قصيرة. مكسيكان، مكسيكية، هي ابيتونت، ساكنة، دي مكسيك، ساكنة في المكسيك، وهو بلد ان بيي دامريك سنترال، ديال أمريكا الوسطى. لي زونتيكيتي هما لي زوبجي، الحوايج دار اونسيان، ديال الفن القديم، ديال القدام، كي اون دو لا فالور، اللي عندهم قيمة، مثلا لي موبل، دوك الماريوات، لي طابلو، دوك اللوحات والرسومات، لي طابي، الزرابي قدام، هادو هما لي زونتيكيتي. غنقراو كلمة بكلمة النص بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة في القراية يتعلموا يقرا. Avance burrico، s'exclame Maria. Maria est mexicaine. Une fois par semaine, elle se rend au marché de la ville vendre son sac de maïs et son sac de blé. La voilà arrivée. Quelle animation! On s'interpelle, on rit, on marchande, on peut tout acheter, des fruits et des légumes frais, des paniers tressés à la main. Les marchés existent dans presque tous les pays du monde et on y vend de tout. Mais il y a aussi des marchés où l'on ne trouve qu'une sorte de produit, comme les marchés aux fleurs, au fromage ou encore le marché des antiquités. Certains marchés en Italie, en Afrique ou au Mexique se tient au grand air. D'autres, au contraire, sont des marchés couverts. نزول الأسئلة. j'observe et je découvre، هذه كتكون هذا السؤال جاوبنا عليه كيكون بالقراءة ديال النص.
كيك اوبسيرف لا فوتو راحت الصوره اكوا تو فيتيل بونسي في هذه الصوره فاش كتخليك تفكر. On a dit qu'il me fait penser au سوق hebdomadaire peut-être ou bien au marché. كتخليك تفكر اما في السوق الاسبوعي ولا في شي مارشي صغير عندك في الحي. Je lis et je comprends. Coche la réponse correcte. علم على الجواب الصحيح. ماريا اي. هاد ماريا منين؟ واش ماليان من دولة مالي؟ واش ماروكان من المغرب الماروك؟ واش مكسيكان من المكسيك؟ واش مدريلان من مدريد في اسبانيا؟ شفنا بان هاد ماريا راها مكسيكيه. قلنا في كاينه المكسيك هي في امريكا اللاتينيه حدا البرازيل وحدا الارجنتين. كو فون ماريا او مارشي؟ شنو كتبيع ماريا في المارشي؟ شفنا بانها شنو كتبيع ماريا فون سون ساك دو مايس. عندها لو مايس اي سون ساك دو بلي. هنا نكتبوها هنا سون ساك دو مايس ديال الذره اي سون ساك دو بلي. ندوزو السؤال الرابع. اش كيقول؟ شنو كتقول هاد السؤال الرابع؟ غولي شاك فراز، اربط كل جمله دو تكست ديال النص. هادو الجمل ديال النص ا سون سونس. اتونسيون ا لانترو، مع المعنى ديالها. اتونسيون قالك حدا راسك من واحد المعنى زايد دايرك تما باش يدوخك. حنا نشرحوهم وانت تكتشف داك لانترو اللي كاين تما. ماريا سو او مارشي. ماريا مشات للسوق. هنا اون مارشوند يعني كنتشاطرو كنبيعو ونشريو وكنبقى تقول نقص لي هادي ماشي ثمنها كتحاول تشطر هي اون مارشوند. هنا certains marchés se tient au grand air. كاينه بعض الاسواق كدار في الهواء الطلق. هنا غنشوفوا هاد المعاني هذا ونربطوا كل حاجه بالمعنى ديالها. قالك لي مارشانديز سون اكسبوزي اون بلان اير. البضاعه كتحط في الهواء الطلق. هذه لما نصالحها كتصالحها لهذه certains marchés se tient au grand air. نجيبوها هنا. هنا قالك ماريا اشيت دو مايس اي دو بلي. ما كاين حتى حدا كتعني ان ماريا كتشري الذره والقمح. هي بالعكس هي كتبيعهم ماشي كتشريهم. هنا اون اسي دافوار ان بري موان شير. هي كنحاولوا ناخذوا شي ثمن قليل. ملي كنبغيو نشريو شي حاجه كنبقاو نشطروا باش ناخذوا الثمن قليل. اذا هذه هي اون مارشوند كنشطروا. هذه ماريا سورون او مارشي كتناسب هاد ماريا فا او مارشي يعني كتمشي للسوق. لانترو هو هاد لافراز هادي ما صالحاش، هادي زايده خديو راسكم منها. ندوزو للسؤال 5 نشوفو واش كيقول. 5 كيقول لك دون ان تيتر او تيكست. اعطينا شي عنوان لهاد النص اللي قريتي. ممكن تسميه ان مارشي سوق، ولا تقول ماريا او مارشي ماريا السوق، ولا تقول ان مارشي مكسيكان سوق مكسيكي. ممكن تختار اي حاجه مناسبه لداكشي اللي تقال في النص. relève de description du texte. جبد لنا جوج ديال الوصف، جوج ديال الجمل اللي كتعبر على الوصف في النص. عندنا on peut tout acheter. هذه كتوصف لك السوق. نقدروا قالت لك نشريو منه كلشي. مثلا جوج نقاط des fruits et des légumes frais. وخضر طازجة. مثلا des paniers tressés. هادوك السلات ديال القصب مصاب باليد على ما. مثلا تقدر تقول il y a aussi des marchés
من كتوصف لنا داك السوق دي مارشي. كاينة أيضا أسواق où l'on nous trouve une sorte. كاين أسواق اللي كنلقاو فيها غير نوع واحد sorte de produit. هادو أوصاف موجودة في النص، يعني الكاتب بدا كيوصف لنا فيه الحالة ديال السوق. السؤال 7 قال quels sont les deux types de marché. شنو هما جوج أنواع ديال الأسواق اللي وصفهم النص. النص وصفنا قالنا كاين جوج أنواع ديال الأسواق، كاين الأسواق اللي عريانة اللي فيها وأطاق، والأسواق اللي مغطية لي مارشي. Les marchés au grand d'air وكاينة les marchés couverts هواء الطلق والأسواق اللي مغطية. هنا قال لك les gens vont-ils au marché seulement pour vendre ou acheter. justifie ta réponse. ياك واش الناس كيمشيو للسوق غير باش يبيعوا ويشريو؟ وقال لك علل جوابك شنو غتقول له؟ les gens vont au marché pour vendre et acheter وأيضا pour se voir يشوفوا بعضياتهم. مثلا كيمشيو عند الماء بحال حنا عندنا في المغرب كيدار الماء بحال كيمشيو يتلاقاو الناس فيه بعضياتهم. غير كما تقال في النص يمشيو يضحكوا مع بعضياتهم يتعارفوا. سانفورمي يعني تجيب خبيرات منه، تلاقى مع الناس كيعاودوا الاخبار ديال البلايص ديالهم، لان السوق كيجمع الناس من كل بلاصه. هنا السؤال قالك شوازي ان باساج ديسكريبتيف اي لي لو ا اوت فوا. اختار شي بلاصه وصفيه، شي باساج، شي مقطع اللي فيه الوصف في النص وقراه بصوت مرتفع. مثلا غنقول غنختار il y a aussi des marchés où l'on ne trouve qu'une sorte de produit, comme les marchés aux fleurs, au fromage ou encore le marché des antiquités. انت تختار، ممكن تختار اي حاجه بغيتيها وتقراها بصوت مرتفع.